السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم جميعا من جديد في قناتكم قناة مال إرادة على اليوتيوب. الفيديو متاعنا اليوم باش نشوفوا مع بعضنا، جبت شوية قمح من عند عم حسن الشتي، تو نخلي لكم ال lien تاع ال page نتاعو فيسبوك في الفيديو هذا. البذور هذه بذور أصلية كما يعرفوا الكثير منكم، البذور نتاعنا نتاع تونس تم المحافظة عليها والاستكثار منها من عند عم حسن بطريقة محترفة. أنا مشيت له البارح تاريخ 14 نوفمبر bien sûr، جبت من عنده قمح الله فيه. باش نشوفوا مع بعضنا القمح هذايا وباش نمشي نعمل التجربة نتاعو في السانية نتاعي في بئر الواحة. تابعوا معي الفيديو. جبنا توا القمح فاصلة باهية، ورا اللي هو كيفاش يتخدم، كيفاش يتزرع، كيفاش تلهى بيه. بالنسبة لي أنا معناها مانيش فلاح، معناها bien sûr أول مرة. هو كان ينجح معناها بطبيعة الحال حاجة باهية خارقة للعادة، نجمو نحتفظوا بالبذور نتاعها تزيد تنجم تعاود تزرعها مرة أخرى. هذا القمح نوريكم كيفاش. بسم الله. باش نهز منها الجزء سقط منها في الثانية. هذا القمح نتاعنا اللي باش نهزوه معانا. OK، مرحبا بكم في الثانية نتاعي اللي مسماها بيروحة. توا وصلنا لبيروحة. باش نوريكم البلاصة اللي باش نسقط فيها القمح نتاعنا باش نجربه. هذه ال partie برك 2 3 4 5 6 7 8 9 10. OK، باهي العشرة هذوما باش نخصهم للتجربة نتاعنا نتاع القمح. bien sûr باش نشوفوهم قداش باش تاكلنا الكمية اللي باش نستعملوها. OK باهي، تو بعد ما كملنا عملنا الاحواض ذي باش نوريكم كيفاش عملتها بالضبط. كاينها محفورة هكا شوي باش ما نعرفش كان على الماء وكل شيء. هذه الطريقة. بعد ما عملتها كيما هكا normalement distance ما بين الواد والواد 30 سنتيمتر. كاين صفة لهنا وصفة في الوسط وصفة في القريب، معناها 3 وديان كيما هكا، ما بين الكعبة والكعبة 10 15 سنت. بالطبيعة هي الحكاية ماهيش باش تاكل منا برشا كيما تشوف. OK معناها شوف هذوما قداش من كعب، 2 4 6 8 10، ما شاء الله. باهي كيفاش باش نزرعو تو؟ باش نزرعو كعبة لهنا وما بيناتهم نحطو بزوز كعبات 3 كيما تطلعش كعبة تطلع الأخرى على الأقل. كعبة يا عم حسن على الأقل نحطو 3 3 شوي كعبة، أنا نحطو 3. هاي هذوكم 2 وهذوما 3. بعد ما زرعنا الكمية متاعنا شوفوا تو قداش مازال عندنا، معناها ما شاء الله يعني عبارة ما استهلكناش حتى جزء بسيط. شوف ما شاء الله. به زرعناهم بالكعبة كما قال لنا عم حسن. bien sûr حطيت 3 كعبات، طلعت 4 كعبات. À savoir تنجم تموت كعبة، خير على الاقل من النثر. هذه الزراعة بالكعب، غطيتهم شوي شوي، ما نعرفش. Normalement كي غطيهم بشوي بشوي خير من اللي غرقلهم برشا وكل شيء. في الاول بالطبيعة كانت كاكو برا، وبعد يعني تعلمت الطريقة، كملت بها للاخر. OK، باهي، كما شفنا تو باش نسقيهم. At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer.